أرشد بأن تذكر معين النبوة والأنبياء فيروي قلوب جميع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم مشاهدينا الكرام من هنا من طيبة الطيبة من جوار مسجد المصطفى عليه الصلاة والسلام. نحييكم إلى حلقة جديدة من معين الانبياء، هذا البرنامج الذي نكون فيه مع انبياء الله عليهم صلوات الله وسلامه، ننهل من معينهم ونقتبس من نورهم ونقتدي بهداهم. ضيفنا الدائم فضيلة الشيخ صالح بن عواد المغامسي، إمام وخطيب جامع قباء ومدير عام مركز أبحاث ودراسات المدينة المنورة. نرحب بفضيلة الشيخ، حياكم الله يا شيخ. حياكم الله أستاذ صهيب، وحيا الله الإخوة جميعا، نسأل الله لنا ولكم التوفيق. مشاهدينا الكرام، كما هي عادتنا في هذا البرنامج أن نبدأ مع شيخنا في حوارنا عن الأنبياء، ثم نفتح المجال بعد ذلك لاتصالاتكم واستفساراتكم في الأرقام التي تظهر معكم تباعا على الشاشة. كنا قد تحدثنا بالأمس في مقدمة عن الأنبياء والوحي وحررنا مفهوم الوحي، ثم تطرقنا إلى يوم النبوة الأول ويوم الوحي الأول مع نبينا عليه الصلاة والسلام. اليوم سنكون بصحبة شيخنا في وقفات مع آيات كريمة من القرآن الكريم، ورد فيها لفظ الوحي مع أنبياء الله عليهم الصلاة والسلام. نبدأ شيخنا على بركة الله ونستفتح بقول الله سبحانه وتعالى في سورة الأعراف: وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، وبعد. فهذه الآية صريحة في لفظ الوحي، وهي ما نعنى به في هذه اللقاءات المباركة. قال الله جل وعلا: وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين. عندما نتكلم عن الوحي إنما نتكلم عما يرشد الله جل وعلا إليه أولياءه في كل آن وحين أن يصنعوه. أولا نحرر الحقبة التي نزل فيها هذا الوحي. أما الحقبة فمعلوم أن الله جل وعلا نبأ موسى وأرسله في أرض سيناء إلى فرعون وملئه، فقدم موسى إلى فرعون وملئه فدعاهم. قبل ذلك كان موسى قد دعا ربه أن يجعل أخاه هارون وزيرا. قال الله جل وعلا له: قد أوتيت سؤلك يا موسى. وقرب الله جل وعلا هارون وجعله نبيا بشفاعة أخيه موسى له. قال الله جل وعلا في الأحزاب: وكان أي موسى عند الله وجيها. هذه الحقبة التي نحن فيها. بعد ذلك حصل من الأمر المعروف من أن موسى أظهر بعض الآيات فاستكبر فرعون. قال الله جل وعلا: ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال: أنا ربكم الأعلى. ثم اتفق موسى مع فرعون على يوم يجمع الناس فيه. قال: موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى. فتولى فرعون ربنا يقول فجمع كيده ثم أتى. وقع الجدال والمناظرة فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين قالوا: آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. بعد ذلك استقر المقام بأرض لبني إسرائيل في أرض مصر، ولم يأتيهم الأمر الإلهي بعد أن يخرجوا من أرض مصر، لكن التوقيع للخروج من أرض مصر هذا الذي لابد أن يستصحبها المفسر قبل أن يفسر الآية. معرفة الحقبة الزمنية يعين على فهم مراد الله جل وعلا من الآية. لما كانوا كذلك أمرهم الله جل وعلا أن يبنوا بيوتا، أن يتخذوا بيوتا. قال الله جل وعلا: وأوحينا إلى موسى، أمرناه، أرشدناه، دللناه، أخبرناه أن تبوأ وأخيه هارون أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا. وهذا يفهم منه أن البيوت السابقة كانت في من أنعم البيوت التي أمرهم الله جل وعلا أن يتبوأوا ويتخذوها فيما بعد، لأنه لو كانوا في بيوتهم لما أصبح للآية معنى أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا. ومصر في القرآن تأتي مصروفة وتأتي غير مصروفة، يعني تأتي منونة. فإذا جاءت منونة فالغالب أنه لا يراد بها مصر البلد المعروف: اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. ليس المراد أرض مصر، لكن إن جاءت غير مصروفة يعني غير منونة فهي البلد المعروف الحالي الآن. وهي من هذه الآية قال الله جل وعلا: أن تبوأ لقومكما بمصر البلد المعروف بمصر بيوتا. ثم قال الله: واجعلوا بيوتكم قبلة. اختلف العلماء في معنى كلمة قبلة، فبعضهم فهم أن قبلة أن الله جل وعلا أذن لهم أن لا يصلوا في المساجد وأن يصلوا في البيوت، ويجعلوا يعني محاريب البيوت تجاه
القبلة، على خلاف بين العلماء أين كانت قبلتهم، مكة أو بيت المقدس. الذي يعنينا هنا أننا نقول أن هذا التفسير بعيد، أن يكون فرعون أصلا قد أذن لهم من قبل هذه الآية أن يصلوا ظاهرا وعلانية، هذا بعيد لا يتفق مع ما جاء في القرآن من بطش فرعون بأرض بني إسرائيل. لأن لو قلنا بهذا معنى ذلك أن بني إسرائيل كانوا لديهم القدرة أن يصلوا في الملأ، يصلوا في الأعيان، يصلوا في البيع، يصلوا في الكنائس، يصلوا في المساجد، يصلون في المجامع، وهذا غير معقول. إذا استصحبنا قول الله جل وعلا عن بني إسرائيل لموسى وأوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون. موضع الشاهد منه أنهم قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا، فلما قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا من بعد ما جئتنا فهمنا أنهم لم يكن يقدرون على أن يصلوا خارج. إذا لابد من معنى للآية، لابد من معنى للآية، لأن ليس الصواب أن يعني تغير تبدل لا تقبل ثم تقف، هذا ليس حلا، توجد بديلا. فقال الله جل وعلا واجعلوا بيوتكم قبلة، والذي أفهمه وقال به سعيد بن جبير من قبل وهو في علمه أن المعنى واجعلوا بيوتكم قبلة أي متقابلة بتحرير أوضح، أن تكون بيوتهم معهودة معروفة غير متباعدة، أي كل أحد من بني إسرائيل يعرف بيت أخيه. لو كانت البيوت متفرقة في أرض مصر في كل حي من أحيائها يسكن طائفة من بني إسرائيل، هذا يا بني يصعب معه أن يخرجوا منها مجتمعين. لكن المقصود من هذا أن يكونوا أشبه في سكنى في مقام واحد، والبيوت معروفة متقابلة، حتى إذا جاء النفير وجاء وحي الله أن أسر بعبادي ليلا إنكم متبعون كما وقع بعد ذلك، يكون سهل يسير على كل أحد أن يصل إلى بيت أخيه ليخبره. واجعلوا بيوتكم قبلة، ثم قال الله وأقيموا الصلاة. ولا ريب أن قول الله جل وعلا وأقيموا الصلاة حجة لمن يقول إن ليس المقصود بالأول الصلاة، حجة لمن يقول ليس المقصود بالأول الصلاة، كما قال بعض أهل العلم من السلف رحمهم الله. وأقيموا الصلاة هذا مضطرد في كل الأديان، أن النوازل أعظم ما يرفعها الصلاة، واستعينوا بالصبر والصلاة. ويروى أن ابن عباس رضي الله تعالى عليه كان في سفر فناداه مناد يعني يتبعه فأخبره أن ابنته ماتت، فقال إنا لله وإنا إليه راجعون، ثم نزل من دابته وصلى ركعتين وقال صدق الله واستعينوا بالصبر والصلاة. الذي يعنينا هنا أن المقام الاتيان بالصلاة هنا عون على نوازل الدهر، واستعينوا بالصلاة. الله جل وعلا قال لهم واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة. ثم حتى يعني يكون هناك فسحة من الأمل قال الله لموسى وحيا، هو لب الدروس هنا وبشر المؤمنين. ولا يبقى أن بني إسرائيل في الأول كانوا مؤمنين، والله يقول عنهم ولقد اخترناهم على علم على العالمين. وهذا يعني أنه عندما تأتيهم البشارة من نبيهم عن الله بوحي السماء أن الله يبشرهم، هذا كم سيدخل من الإطمئنان والسكينة واليقين في قلوبهم، لا ريب الشيء الكثير. ولا ريب أن الفرق ما بين عظيم وآخر مسألة الصبر حتى يتحقق المراد. الإنسان يحتاج أن يكون على بينة من ربه وعلى صبر ينهله من الله جل وعلا فيصبر، لكن مهم جدا أن يكون على بينة من ربه. لكن لا يأتي الإنسان عياذا بالله على غير بينة، مثلا يسجن فيقول لابد أن نصبر، الله يقول يصبروا، لكن ليس هذا سياقها. لابد أن يكون في الأول سير على بينة من الله تبارك وتعالى. قال الله جل وعلا هنا وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين، وقد وقعت البشارة، مما يدل على صحة هذا المنحى الذي سلكناه في تفسير الآية. ما وقع بعد ذلك أن بني إسرائيل أمروا أن يخرجوا من أرض مصر، وكل ذي عقل يفقه أن استدعاءهم والأرض مجتمعة بهم أو هم مجتمعون في أرض واحدة أقدر منهم على الخروج، والأرض متفرقة بهم والعلم عند الله. هذه الآية الأولى في سورة الأعراف. ننتقل الآن إلى آية أخرى جاء فيها لفظ الوحي، وهي التي وردت في سورة هود عن نبي الله نوح: وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن.
شيخنا نريد أثر هذا الوحي في سياقات عدة من حيث أثره في زمنه وفي الزمن الذي بعده ومن ناحية دلالته العامة. نعم، نوح من أول رسول الله إلى الأرض، وأذكر أن في أول لقاء حررنا الكثير عنه. مهم جدا عندي استصحاب قضية متى جاءه هذا الوحي. الحقبة الزمنية. أي الحقبة الزمنية، لأن بعض المفسرين منهم ابن كثير رحمه الله ذهب إلى أن هذا بعد أن دعا ربي لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا، وعندي أن هذا بعيد. لكن الذي أفهمه من القرآن أن نوحا عليه السلام أرسل بعث فصده قومه وكذبوه، والله جل وعلا نقل صنيعهم القولي وصنيعهم الفعلي في آية واحدة في سورة القمر. قال الله جل وعلا فكذبوا عبدنا، هذا صنيع قولي، وازدجر هذا صنيع فعلي، يعني ازدجروه بالفعل. بعد ذلك دعا عليهم دعاء استنصار لا دعاء استئصال، دعاء استنصار لا دعاء استئصال. قال ربي إني مغلوب فانتصر، ربي إني مغلوب فانتصر، هذا دعاء استنصار. لما دعا بهذا الدعاء، هذا الذي يفهمه من سياق القرآن، لما دعا بهذا الدعاء عليه السلام أمره الله جل وعلا أن يصنع الفلك، لكنه قبل أن يأمره الله جل وعلا بأن يصنع الفلك ما دلت عليه سورة هود، قال الله جل وعلا وأوحينا إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون واصنع الفلك إلى آخر الآيات. إذن دل ظاهر القرآن على أن هذا الإيحاء من الله إلى نوح كان قبل أن يأتيه الأمر بأن يصنع الفلك. لما جاءه القرآن جاءه الوحي بقوله جل ذكره وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن. دعا لماذا؟ دعا لما ذكره الله جل وعلا في سورة نوح، قال ربي لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. هذا بعد أمره، هذا بعد أن أخبره الله جل وعلا بأنه لن يؤمن من قومه إلا من قد آمن. ثم أمره الله بصناعة الفلك، لأن هذا ينجم عنه مسألة مهمة. أين المسألة المهمة؟ بعض الناس يقارن بين حال نبينا صلى الله عليه وسلم وحال نوح، فيأتي إلى ما ثبت أنه عليه الصلاة والسلام لما خير بين أن يهلك قومه اختار أن يخرج الله من أصلابهم من يعبد الله لا يشرك به شيئا، وقال اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون. فيأتي من يكون البضاعة عنده غير مكتملة فيعقد مقارنة ما بين دعوة نوح ودعوة محمد، ويدخل في المفاضلة التي بينا النهي عنها، ثم يدخل في الأخطأ من هذا، فيما هو أشد خطأ من هذا. يقول قائل وأهلك قومه في الأرض نوح بدعوة لا تذر أحدا فأفنى، ودعوة أحمد رب اهد قومي فهم لا يعلمون كما علمنا. وأهلك قومه في الأرض نوح بدعوة لا تذر أحدا فأفنى، ودعوة أحمد رب اهد قومي فهم لا يعلمون كما علمنا. يريد أن يبين الفضل. نقول أنه صلى الله عليه وسلم أفضل الأنبياء، هذا لا يحتاج إلى كبير شاهد، هذا أمر مجمع عليه. لكن المقارنة هنا ليست في مجراها، لأن نوحا عليه السلام ما دعا بهذا الدعاء رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إلا أن بعد أن جاءه الوحي من السماء، وهذا فائدة الوحي. وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن. هذه واحدة. السياق الثاني قول الله جل وعلا فلا تبتئس بما كانوا يفعلون، يدل على أن الإنسان إذا أخلص في النية وأصلح في العمل ودعا إلى الله جل وعلا يصيبه أسل إذا لم يقبل الناس دعوته، لكن حتى يطمئنه ربه. قال له جل ذكره فلا تبتئس بما كانوا يفعلون، أي لا يدخلن البؤس واليأس، البؤس إلى قلبك، والمراد الشقاء والأسى على ما وقع من قومه. إذن هذه مهمة جدا في الاستصحاب. في الاستصحاب كذلك أن السير على هدي من الله يجعل الإنسان حتى الدعاء يعرف كيف يدعو. يعني قد يأتي قائل يتجرأ على نوح يقول ما أدراه أنهم لم يردوا إلا فاجرا كفارا، لماذا حكم؟ لماذا جزم؟ فيأتي الجواب أن هذا وحي من الله،
ويوحي إلى نوح أخبره الله جل وعلا بها. ويدل، وهذا السياق مهم استصحاب الآيات، ويدل الأمر كله على أن الله جل وعلا علم ما قد كان وما سيكون. الله جل وعلا قضى من الأمر كله، جفت الأقدام وطويت الصحف، وما من أحد إلا وقد علم موقع منزله من الجنة أو منزله من النار. لكن كما قال صلى الله عليه وسلم: اعملوا فكل ميسر لما خلق له. ولا ينبغي الخوض في هذا، فالقدر سر الله في الأرض. والنبي صلى الله عليه وسلم قال لأصحابه لما رآه بعضهم يتكلمون في القدر: عزمت عليكم ألا تتكلموا فيه. لكن الذي يعنينا هنا الفرق ما بين اجتهادات المجتهدين وبين وحي الله إلى أنبيائه المقربين، مما هو ظاهر الآن في سياق الخبر عن نبي الله نوح، والعلم عند الله. ننتقل بعد ذلك إلى قصة يوسف عليه السلام. كلنا يعلم شيخنا من حيث الإجمال على الأقل يعني سياق القصة بالعموم، لكن نريد أن نتطرق إلى آية ورد فيها ذكر الله مما يتعلق بموضوعنا: وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا. هذه معلومة أنها ذكرت في حين كان يوسف صغيرا، ومعظم العلماء على أنه حينها لم يبلغ، فضلا أن يكون نبئا. هذه الآية الكريمة: وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون، ذكرها الله جل وعلا في سياق خبر الصديق يوسف عليه السلام. تحية المعنى. طبعا يوسف الله جل وعلا قال: إذ قال يوسف لأبيه، وقال جل وعلا: وجاء ذكر إخوة يوسف. الفرق ما بين الأخوة السابقة ما بين موسى وهارون أنهما إخوان أشقاء من الأب والأم. أما أخوة يوسف مع باقي إخوانه فهم إخوان لعلات، معنى أن الأب واحد والأمهات متفرقات، وإنما كان يوسف أخوه الشقيق بنيامين. شيخنا نستأذنكم مع فاصل قصير، نعود بعده لنتابع معكم حوارنا بإذن الله. معين النبوة والانبياء. هل يصح أن يكون لدينا؟ مرحبا بكم مشاهدينا الكرام من جديد. نعتذر عن هذا الخلل الفني في الصوت، ونعيد السؤال مرة ثانية شيخنا في قصة يوسف عليه السلام، عندما قال الله تعالى: وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. السؤال هو في كون يوسف حينها على قول معظم العلماء لم يبلغ بعد، ومن باب أولى أنه لم ينبأ. خبر يوسف عليه السلام هذا جاء في السياق بعد أن أخذه إخوته من أبيه، ويوسف أخ لعلات مع باقي إخوته لأن أباهم واحد وأمهاتهم شتى. فإذا كان الأبناء أمهم واحدة وأباؤهم شتى يقال أبناء أخياف، وإن كانوا من أب وأم واحدة يقالوا أشقاء، كما وقع في موسى وهارون مما مر معنا قبل قليل. نأتي للخبر هذا. إخوة يوسف أدركهم شؤم المعصية، فكانت قضيتهم الأولى أن يخلو لهم وجه أبيهم. هذا الموعد: يخلو لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. فأجمعوا أمرهم على أن يلقوا يوسف في غيابة الجب، فقدموا إلى أبيهم يستعطفونه يطلبون منه أن يعطيهم يوسف. الرواة المفسرون يقولون إن يعقوب عليه السلام أخذ يوسف ضمه شمه قبله دعا له، وهم يظهرون الإكرام ليوسف أمام أبيهم، فما أن غابوا عن أعين أبيهم حتى أوسعوه ذما. قال بعض أهل العلم: ما كان بين إكرامهم له وإيذائهم له إلا أن غابوا عن أعين أبيهم، يعني ما طاقوا صبرا، والأب شيخ كبير فان. فلما خرجوا من عنده ذهبوا به إلى غيابة بئر مهجور. ذكر الرواة أن المفسرون أنه كان يستعطفهم واحدا، فكلما حاول مع أحدهم دفعه إلى الآخر ولطمه، وهذا يدل على قسوة في القلب سببها شؤم المعصية الأولى. ونحن نسوق حديث الأنبياء هنا إنما نسوقه ليتعظ الناس. فالإنسان قد يأتيه الشيطان فيسوي له معصية على أنها لن تتعدى، لن تتجاوز الأمر، فإذا بهذه المعصية وشؤمها يسوق معه أمورا لا كثيرة لا منتهى لها، لأنه كلما يحاول أن يصلح خللا وقع في مفسدة أخرى. شاب مراهق مثلا يخرج إلى السوق فيفتن بامرأة وتفتن به امرأة، فيقع بينهما ما يقع
فهو يظن أن الأمر لا يتجاوز أكثر من كلمات يسيرات، ثم لا يرد في الأمر أن يتطور، وكلما أراد أن يعني يواري شيئا ظهر شيء آخر يلحقه عياذا بالله ما يعرف بشؤم المعصية. هؤلاء خرجوا، لما خرجوا وصلوا إلى البئر، لما أجمعوا أمرهم بعد أن يئس منهم ألقوه، فذكر المفسرون كما ذكر الحافظ وغيره تشبث بالبئر، يعني وضع يديه على البئر فأخذوا يضربون يديه، هذا كله وهو صبي لم يبلغ، فسقط بعد أن كانوا قد ربطوه بحبل، فلما اطمأنوا أنه وصل إلى قاع البئر قطعوا الحبل. فالمشهور أنه على صخرة يعني عن الماء حتى لا يهلك. هذه اللحظات لحظات عسر، وهو على الأرجح لم يبلغ حلم بعد، جاءه الوحي. وهنا يأتي الإشكال، هذا ليس وحي نبوة، ليس وحي تبليغ، وإنما قد يكون أتاه ملك. قد يقول بعض العلماء أنه إلهام، لكن يراه بعيدا، لأن الإلهام هنا لا يكفي لأن يشرح الصدر ويسر ويطمئن، وهو أحوج ما يكون إلى الاطمئنان. ومنها دلالة على أن العبد إذا كان في حمى الرحمن لا يضره أحد، فالإنسان عادة إذا استنصر يستنصر بمن؟ بإخوته، فإذا كان الإخوة أصبحت قلوبهم بهذه القسوة، وقع منهم ما وقع مع أخيهم وتخلوا عنه، والأب شيخ كبير مقعد في بيته لا يملك له شيئا، لا يملك لابنه شيئا، في هذه الظروف الأحوال العظيمة بتتابع سقمها جاءه وحي السماء، قال الله له وأوحينا إليه لتنبئنهم، تخبرنهم بأمرهم هذا بصنيعهم هذا وهم لا يشعرون. بقينا في وهم لا يشعرون، أيضا حال قطعا، وهم لا يشعرون هم مبتدا ولا يشعرون خبر، جملة لا يشعرون خبر، والجملة اسمية وقع الحال. لكن الإشكال عند العلماء ما معنى وهم لا يشعرون؟ يعني من محذوف؟ قال بعضهم وهم لا يشعرون بوحي الله إليه، لأن إخوته لم يشعروا بوحي الله إليه، هذا تخريج في حال وجود في البئر، هذا تخريج. تخريج آخر يقول إن هذا مرتبط بما قبله، وهذا أرجح، أي لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون بك ولا يعرفونك، وهذا قد وقع في آخر القصة، في آخر الخبر، في آخر الأحداث، وهم لا يشعرون، هذا قد وقع في آخر الأحداث. إذن هنا الوحي جاء في خبر موسى إرشادا ماذا يصنع، وجاء في خبر نوح إرشادا ماذا يدعو، وجاء في خبر يوسف تطويلا لشخصه وإدخالا للسرور على قلبه في حالة كان يوسف أحوج ما يكون إليها أن تسكن نفسه ويطمئن قلبه، ووعد الله هو الحق. الله يقول وعد الله لا يخلف الله الميعاد. هذا ما يمكن أن يقال من سياق في قول الله جل وعلا وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون في خبر الصديق يوسف عليه السلام. حفظكم الله شيخنا، كانت هذه وقفاتنا مع آيات من الذكر الحكيم، وغدا بإذن الله نستكمل حديثنا نتدارس فيه أحاديث نبوية أوردت لفظة الوحي. الآن لا نفتح المجال لاتصالاتكم، إذا كان معنا اتصال جاهز. عفوا ما اسمع. نعم في وحي الله تبارك وتعالى بالانبياء. الوحي كذلك جاء في طرائق اخرى، مثلا نحن ذكرنا قضيه موسى عليه الصلاه والسلام في خبره في الارض مصر، جاء كذلك الوحي الى موسى عليه الصلاه والسلام هذا في الارض التيه، واوحينا الى موسى اذ استسقاه قومه ان اضرب بعصاك الحجر فانبجست. فذكر الله جل وعلا هنا وحي اخر، فالوحي الاول كان وحي ثبات على ما هم فيه في ارض مصر، اما الوحي في ارض التيه فإن الله جل وعلا يقول وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أي طلبوا منه السقيا. أنا نضرب بعصاك الحجر. موسى عليه السلام عاش في أرض التيه، حكم الله على بني إسرائيل أن يمكثوا في أرض التيه 40 سنة. في تلك الحقبة أصابهم العطش، فلجأوا إلى نبي الله جل وعلا أن يستسقي لهم. من هنا يعلم أن الاستسقاء سنة من سنن الانبياء القديمة. قال الله جل وعلا وإذ استسقى موسى لقومه، وجاء في الآثار أن سليمان عليه السلام استسقى، واستسقى نبينا صلى الله عليه وسلم. هنا أخبر الله جل وعلا أن القضية كانت قضية وحي،
وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر. هنا نخرج قليلا. الحجر له علاقة قوية بموسى عليه الصلاة والسلام من عدة طرائق. لما أمر بالسقيا أمره الله جل وعلا أن يضرب الحجر. لما اتهمه بني إسرائيل بأن في جسده ريبة وذهب يغتسل عريانا وضع ثيابه على حجر فر الحجر بالثياب فأخذ يتبعه حتى راه بني إسرائيل وعلموا أن لا شيء على جسده. قال الله جل وعلا فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. إذن الحجر أحيانا يعني تكون هناك علاقات أحيانا بين الأنبياء وشيء معين زي ما في يوسف عليه السلام، كذلك كما في قضية موسى عليه السلام. قضية يوسف عليه السلام أنه كان له علاقة بالقميص، فالقميص قدم للأب فيه دم كذب، والقميص جاء في الأخير فيه البشارة، والقميص قدته امرأة العزيز من ثلاث مواقف. والحجر كذلك في قضية موسى عليه السلام. الطير مع سليمان له مع أنبياء الله كثيرا مع سليمان قال الله جل وعلا وتفقد الطير. ومع عيسى قال أن يخلق لكم كهيئة الطير يعني هيئة الطير أخلق من الطير كهيئة الطير أنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله. هذا الطير له علاقة بنبينا صلى الله عليه وسلم ألم تهدد ربك بأصحاب الفيل فلم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل. هذه الأمور يعني تدارسها جيد يعني ينمي الثقافة. كثير من الإشكالات العلمية تزال تحل يعرفها الإنسان. فنقول هنا أن الله جل وعلا أوحى إلى موسى استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر. جاء في القرآن انبجست وجاء في القرآن انفجرت. والانفجار أول ما وقع ثم الانبجاس بمعنى أن العين الماء أصبحت متفرقة. ولهذا قال الله جل وعلا قد علم كل أناس مشربهم كانوا 12 سبطا فكل سبط منهم كان ينهل من شيء من الحجر. وهذا فيه من الدلالة من معجزات موسى عليه السلام. لكن قلما أوتي نبي معجزة إلا أوتي نبينا صلى الله عليه وسلم أوفر حظا منها. ولعلنا نتكلم في لقاءات قادمة عن المعجزات. لكن منها أنه صلى الله عليه وسلم نبع الماء بين أصابعه صلوات الله وسلامه عليه. هذا مما ذكره الله جل وعلا من الوحي في موسى عليه السلام. من وحي الله جل وعلا كذلك جاء في قضية سورة النجم. هذا خاص بنبينا عليه السلام. قال الله جل وعلا والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. ولهذا كان عليه السلام يقول والله لا أقول إلا حقا. فلما كذبه قومه وردوا ما جاء به من صادق القول والفعل صلوات الله وسلامه عليه شهد الله له أن ما يأتي به إنما هو وحي من السماء. فبعد أن أجمل القرآن قال إن هو إلا وحي يوحى فصل فبين من الذي ساق هذا الوحي إلى نبيه. قال الله جل وعلا علمه أي علم أن يعلم محمدا وهو جبريل. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى جمال الظاهر جمال الباطن وهذه كلها متصف بها جبريل. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى أي ماذا استوى وهو بالأفق الأعلى. استوى على ماذا؟ محذوف الجار والمجرور أي استوى على السماء استوى على الكرسي على الأفق وهو بالأفق الأعلى سد ما بين المشرق والمغرب. ثم دنا فتدلى أي قرب جبريل والنبي صلى الله عليه وسلم فكان قاب قوسين أو أدنى. وهذا مثلا تضربه العرب في شدة القرب. فأوحى إلى عبده ما أوحى أي أوحى الله جل وعلا إلى نبيه بواسطة جبريل ما أوحى إليه. ثم قال الله جل وعلا ما كذب الفؤاد ما رأى لقد رأى من آيات ربه الكبرى. ثم ذكرت حادثة المعراج. والمقصود قول الله جل وعلا إن هو إلا وحي يوحى. هذه إنه هو إلا وحي يوحى فقيها الصحابة. عمر رضي الله عنه أو بكر مر على أم أيمن وهي تبكي بعد وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم فسألها لما تبكي فقالت أنا لا أبكي على فراق رسول الله لأنني أعلم أن ما عند الله لرسوله خير له مما عندنا لكن أبكي لانقطاع الوحي من السماء. فكان الصحابة يدركون أن الاتكاء على الوحي ليس كالاتكاء على غيره. قال حسان بطيبة رسم للنبي ومعهد
منير وهل تعفو الرسوم وتهمد بلا حجرات كان ينزل وسطها من الله نور يستضاء ويوقد معالم لم تطمس على العهد آلها أتاها البلا فالآل منها تجدد عرفت بها رسم الرسول وسحبه وقدرا به وراء في الترب ملحد فبوركت يا قبر الرسول وبوركت بلاد تلا فيها الرشيد المسدد وهل عدلت يوم الرزية هالك رزية يوم مات فيه محمد وما فقد المعدوم مثل محمد ولا مثله حتى القيامة يفقد. الشاهد من الأبيات ولما سقناها للاستئناس هي قضية كيف أن الوحي كان ينزل على تلكم الحجرات. والله يقول لأمهات المؤمنين واذكرن ما يتلى عليكم من آيات الله والحكمة. شيخنا لفت نظري في سياق الآيات التي تتبعناها أن الله سبحانه وتعالى ينزل البشرى والتطمين لأنبيائه وعباده الصالحين. حبذا لو نقف معه. المؤمن في كل أحواله يحتاج إلى البشارة، لأن اليأس إذا دب إلى القلوب هلكت. يقول الحطيئة ولم ترى طاردا للحر كاليأس. فأنبياء الله جل وعلا ورسله في كل أحوالهم كان الله جل وعلا إذا تغير الأمر حولهم وعز النصير وقل وظهر العدو وكفر يأتيهم نصر الله جل وعلا. ولذلك كثرت كلمة بشارة في القرآن، وكلمة بشارة لفظيا أخذت من الجلد هذا يسمى بشرة. فالإنسان إذا تلقى خبرا سارا يظهر على وجهه فتتغير بشرة وجهه يدخل عليه السرور. من هذا الباب سميت البشارة بشارة. وقد أمر الله نبيه أن يبشر المؤمنين كما قال الله جل وعلا هنا عن موسى وبشر المؤمنين. وقال جل وعلا في حق أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. فالبشارة أمرها مطلوب عظيم جليل يحتاجها المؤمن يحتاجها الفرد. لو كل أحد عندما نخاطبه بكلمات فيها يأس لن نصل إلى مقصوده. بل إن أهل الفضل الذين جربوا معالي الأمور يقولوا لا بد للعاقل أن يغالط نفسه، لو لم يغالط نفسه لما وصل إلى مقصوده. وإذا هممت فناجي نفسك بالمنى وعدا فخيرات الجنان عدات واكتم عن الجلساء دفك إنما جلساؤك الحساد والشمات ودع التوقع للحوادث إنها للحي من قبل الممات ممات لولا مغالطة النفوس عقولها لم تصل للمتيقظين حياته. وإنسان الآن يضع أمامه هدفا عظيما جليلا يريد أن يصل إليه فيأتيه يقول له كم ستعيش؟ من يدريك؟ من فيلقي كل شيء في يده. هذا خطأ. اعمل لدنياك كأنك تعيش أبدا واعمل لآخرتك كأنك تعيش تموت غدا. لو كان للإنسان حظ من صلاة الليل ينبغي أن لا يخاف. لماذا أن لا يخاف؟ لأنه إذا كان الحظ من صلاة الليل وهو العشاء والفجر في جماعة فهذا لو جاء القدر لو جاء الموت لو جاء الأجل فيلقى الله وقد أودع عليه له صلوات يتقرب بها إلى الله. وإن لم يأتي الأجل تأخر يعني لم يكن ذلك وقت موته ممن أنسأ الله له في الأثر أمد الله له في العمر فهذا يبني ويتكي على صلاة الليل أن تنير له في النهار. لكن لا بد من الشجاعة لا بد من الإقدام لا بد من العزم. إذا غامرت في شرف المروم فلا تقنع بما دون النجوم فطعم الموت في أمر حقير كطعم الموت في أمر عظيم. ونفسه يقول يا بالطيب على قدر أهل العزم تأتي العزائم وتأتي على قدر الكرام المكارم وتعظم في عين الصغير صغارها وتصغر في عين العظيم العظائم. أبو تمام يقول له همة لا منتهى لصغارها وهمته الكبرى أجل من الدهر. كلما كان الإنسان عظيم الهمة كان أقدر على أن يصل إلى مقصوده. لكن لا بد من أن يضع البشائر بين عينيه. والبشائر يقول عليه السلام انقطع الوحي ولم يبق من النبوة إلا المبشرات الرؤيا الصالحة يراها المؤمن أو ترى له يراها المؤمن أو ترى له. لا ريب أن هذه تدفع. لكن لا يجعل الإنسان بضاعته فقط الرؤى والأحلام. كل إنسان أدرى بخاصة نفسه وأدرى بقدراته وأدرى بمواهبه وأدرى بعلاقته بربه. فذلكم الذي له سرائر خبايا بينه وبين الله ورأى في نفسه ما لم يره في غيره وتأتيه المبشرات من هنا وهناك إما من رؤيا أو من فعل حسن أو من كلمة طيبة أو من مناداة أو من أشبه ذلك. هذا يصبح واثقا في مشيته. لكن المهم كما قال الله أفمن كان على بينة
من ربه. ليس بين الصالحين اليوم وبين ربهم وحي من السماء، الوحي انقطع، لكن بقيت الأخذ بأسبابه لما دعا إليه الوحي من الأخذ بالأسباب، التوكل على الله، حسن الصلة به، عدم ظلم العباد، لأن ظلم العباد ينقطع بالعبد في طريقه ومقصوده. ظلم العباد يجعل العبد ينقطع حتى لو وصل إلى أول غايته يظهر ظلمه فيقطع عليه لذة ما وصل إليه. يقولون أن البرامكة لما وقع لهم ما وقع وسجن، قال أحدهم للآخر أتدري ما نحن فيه لما؟ قال لا. قال والله إنها دعوة مظلوم نمنا عنها وارتفعت في الملأ الأعلى. فالإنسان عن البرامكة وصلوا إلى مقصود عظيم، يعني كان لهم حظ، رغم أن البرامكة كما تعلم جاهدوا جهدا كبيرا في أن يفرج عنهم. يعني جعفر لما علمت أن الرشيد سيقتله ذهبت تتوسل إليه، وهي هذه المرأة البرمكية الرشيد أرضعت الرشيد وجعفر أو يحيى، أرضعتهما في لبن واحد. فلما كان الرشيد صغيرا وسقطت أسنانه لهاته ما يخرج من الصغير وهو صبي، وضعتها في حق، والفرس من الذكاء بمكان، فوضعت هذه الأسنان واللهاه في حق ورفعتها، يعني إلى يوم يأتي كبر الرشيد منتقل يلعب بين يديها إلى أمير المؤمنين. فلما علمت أنه سيقتل ابنها وزوجها وقد ذكر بهم والبرامكة جميعا خرجت إليه حافية، وهي ذكر أمير المؤمنين يعني مرضعته. فالحاجب لما رآها جن، لأن هذه كانت تمشي في 400 وصيفة، تمشي وحولها 400 وصيفة. طبعا الوصائف هذول خدم عالي، هؤلاء خدم عالي. ترى هذه الكلمة خرجت يعني عامية، الله العافية، يمكن مع الصيام. هؤلاء النسوة خدم عامين. مع ذلك قال له الحاجب ضئر أمير المؤمنين بالباب، قال ويحك ساعية يعني ماشي، قال يا حافية. فحاولت بكل شيء تتوسل الأمين للرشيد رفض ليمضي قدر الله، يظهر أن الظلم انقطع بهم عن الوصول إلى مقصوده. مع هذه الوقفات في البشائر والأمل وما تبعها نشكركم فضيلة الشيخ على ما تفضلتم به اليوم، ونلتقي بإذن الله في الغد مشاهدينا الكرام لنتابع حديثنا عن الوحي في سنة المصطفى عليه الصلاة والسلام. إلى ذلك الحين نستودعكم الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. والانبياء